غادي نشارك معكم كوكيز زبرة بأبسط المكونات وبأبسط طريقة. كيجي غزال شكلا ومذاقا. عندي في هذا البول 150 غرام ديال الزبدة تكون بدرجة حرارة الغرفة. عندي كاس ديال سكر كلاصي ما يكونش عامر بزاف على حسب الحلاوه اللي كتفضلوا في هاد الكوكيز او في هاد الحلوه. غادي نخلط غير بسباتيل لان الزبده عندي دايبه يعني بدرجه الحراره ديال المطبخ. صافي من بعد ما ذوبت ديك الزبده مع السكر غادي ناخذ واحد الزليفه هكا. غادي ندير فيها 2 معالق ديال الماء و2 معالق ديال زيت المائده ومعلقه صغيره ديال خميره الحلويات. هاد المكونات اولا هاد الطريقه اللي درت دابا كتغنينا على البيض. يعني هاد الكوكيز راه بدون بيض. هاد الطريقه هادي كتغنيك على البيض. غادي نخلطو مزيان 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 حتى كيتجانسوا لينا وغادي نضيفو على الخليط. ما كاينش يعني مقادير اللي كثيره، مقادير قليله جدا كتحصلوا على حلوه اللي كتعجب وكتحمق الوليدات. صافي غادي نضيفها لديك الزبده مع السكر من بعد ما ذوبتهم او من بعد ما خلطتهم مزيان وغادي نمزج العناصر كامله بهذا الشكل هذا حتى ديك الزبده كتبان او الخليط كيولي لنا لين. صافي غادي نزول هذيك السباتيل غادي نخدم ايدي وغادي نضيف الدقيق اللي مغربل من قبل. انا عندي هنايا 250 غرام ديال الدقيق. غادي نبداو نضيفو شويه بشويه حتى كندخلو كامل وانتم على حسب نوعيه ديال الدقيق. راه كاين اللي شي دقيق كيتشرب كاين اللي لا. ضيفوه تدريجيا. المهم انا دخلت في هذه الحلوه 250 غرام رابعه ديال الدقيق. الحلوه ديالنا كتكون رطبه او العجين كيكون رطب. وما تنساوش الا وصلتوا معايا لهنا وكنتوا مازال ما درتوا لايك فهبطوا ديروا داك اللايك جزاكم الله كل خير. غير باش تشجعونا باش نزيد نعطيكم المزيد من الوصفات. هذا هو القوام ديال العجين. كتكون العجينه ديالتنا رطبه بهذا القوام هذا. غادي نقص واحد ثلث ديال العجينه غنقصو وغادي نخلي الكميه مضاعفه. غادي نضيف ليها معلقه عامره ديال مايزينا انشا وساشي ديال السكر فاني اولا ديك الخلاصه ديال الفانيلا اللي متوفر عندكم. والطريف الاخر اللي نقصت غادي نضيف ليه الكاكاو من بعد غادي نضيف ليه شي اضافات. المهم غير تبعوا معايا الفيديو. المهم غادي ندخل هذيك النشا وداك السكر فاني غندخلو مزيان في ديك العجينه. وهاد الطريف هذا اللي نقصنا غادي نضيف ليه ساشي ديال الكاكاو. هنايا خلطت ولكن ما عطانيش داك اللون اللي بغيت فزدت ضفت ساشي اخرى ديال الكاكاو المور تقريبا 2 معالق ديال الكاكاو المور. وضفت ليهم ساشي ديال القهوه سريعه الذوبان باش كتجيني هاد اولا هاد الكوكيز كيجيني هكا منسم بالقهوه والكاكاو. الا نشفات لكم العجينه تقدروا تضيفوا القليل هكا من الزيت وتخلطوا العجينه ديالتكم مزيان. صافي من بعد ما ساليتهم غادي نجيب العجينه البيضاء غادي نشكلها بهذه الطريقه هذه وغادي نقسمها الى 8 كويرات. 8 ديال الكويرات غادي نحاول هكا نقادهم بهذا الشكل وغادي نشكلهم هكا حريبلات. يعني الفيديو راه شارح نفسه اكثر. هنا من بعد ما ساليتهم غادي نشكل العجينه اللي بالكاكاو. غادي نقطعها الى 7 كويرات. وهاد الحرابل ديال العجينه اللي بالكاكاو كيكونوا رقاقين على الحرابل اللي بالعجينه البيضاء. نتمنى تكونوا فهمتوا يكون الشرح واضح ويكون كذلك الفيديو واضح لكم. صراحه راه ما كاين مسهل من هاد الكوكيز. الطريقه ديالو ممتعه في الخدمه صراحه. يعني السمك ديال العجينه او الحرابل البيضين كيكون هكا شويه غليظ. كناخذوا اول حربول كنبسطو هكا بيدي بهذا الشكل هذا وكندير وسط منه الحربول ديال الكاكاو اللي كيكون شويه رقيق عليه. بهذه الطريقه هذه سهله ما كاين اسهل منها. صافي وكنجيب حربول اخر باللي بالعجينه البيضاء وكنحاول نبسطو. يعني كنحاول نغطي هذاك الحربول الكحل بنفس الطريقه حتى كنستمر حتى كنسالي الحرابل ديالي كاملين وكنتحصل على واحد البوداه.
وكيجيني هاد الكوكيز هذا اولا هاد الحلوه مزخرفه بحال يعني زبره، وما كيعرفش يعني اللي شافو ما كيعرفوش باش مخدوم اولا كيفاش الطريقه ديالته. صافي كنستمر بنفس الكيفيه حتى كنشكل الحربول ديالي كامل اولا كنسالي العجينه ديالتي كامله. صافي هنا من بعد ما ساليت تنحاول هكا نقادو على شكل يكون هكا مربع في الشكل ديالو، وغادي نجيب السلوفان وغادي نغلفو مزيان بالسلوفان وغادي ندخلو المجمد تقريبا ديك 20 دقيقه على حساب المجمد ديالكم، غير يبرد لينا مزيان ويقبض في راسو. صافي وكنقطعو. انا راه خليته تقريبا ديك نص ساعه حتى ل 45 دقيقه حتى ساليت ليه. صافي هنا من بعد ما قبض في راسو غنزول ليه السلوفان وغادي نبدا نقطع بهذا الشكل هذا. السمك نتوما كتحكموا فيه، يعني ما رقيق ما غليظ. في هاد الاثناء غادي نشعلوا الفران ديالنا يسخن. صافي كنبداو نقطعوا في الكوكيز ديالنا، يعني دغيا كنوجدوه ما فيش مقادير بزاف ما فيش صعوبات. كنتحصل على واحد طويسيل هكا اللي تعطيوه للوليدات هكا في الكوتي اولا ياخذوا معاهم المدرسه. صراحه كيجي رائع جدا بمذاق القهوه، كيجي غزال. صافي شوفوا الشكل ديالو كيفاش كيجي، راه كيجي كيحمق صراحه. صافي غادي نستفهم في اللاطه ديالتي وغادي ندخلهم الفران ايطيبور ما كياخذوش وقت اللي بزاف، يعني تقريبا ديك 20 دقيقه. العافيه تكون مهيله، فران سخون عافيه مهيله يطيبوا من التحت. من بعد غير ندهب ليهم اللون ديالهم من الفوق. صافي ما كنحمرهمش بزاف. ها نتوما هنا من بعد ما طابت لي اللاطه ديالتي، هذه هي الكميه اللي تحصلت عليها. هذا هو الشكل ديالها. كنحاول نقرب لكم هكا باش كيبان لكم راه كيجي طايب وكيجي مقرمش وهشيش في نفس الوقت. كنتمنى يعجبكم فيديو اليوم، كنتمنى اخواني اخواتي تكثروا لايكات لهذا الفيديو ما فيها باس، باش تشجعونا، وكذلك الفيديو يقترحوا لنا اليوتيوب على ناس اخرين. وما تنسوش تشتركوا في هذه القناه الى عجبكم المحتوى. اشتركوا وفعلوا الجرس باش توصلوا كل جديد ديالي. انا غادي نشارك معكم واحد الحبه. شوفوا الشكل ديالو كيجي مزخرف من الداخل وكيجي جامع ما بين الهشاشه والقرمشه. هذا هو الشكل ديالها عن قرب. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو وتعجبكم هذه الحلوه اولا هذا الكوكيز، وتشاركوا الفيديو على مواقع التواصل الاجتماعي باش تعم الفائده على الجميع. هذو بعض الوصفات اللي عندي في القناه. الى اللقاء.